سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نيشانالي بيتساب كمي تخوانو كل سلام اكساويري مسكن بوغاني سلامي نسخاتكم ون بابي سلامو سلامكم بزحترف كل اللي بعلكم ولا تسفايا انكو عدما نوشانالي بسلام مزاقوم نيلو معنتي فيديوز خوين كعا كم زاتري واللهم كم تلومج وواقا وركي لوم معنتخا وسيخدوك أنيسو نزبل أجهم كرات حواتي ورق حزبون تمليسو نام الناس جز يبيل زلو كامنيت مال لو ما عند بدعمك أنيسو نيهو انت إذا أكلك أنيسو نزل لو ما عندي قنبات عسران شعاتن ويكعا جون شدش تأيز خون زلو كعسرت 4 كارات اسكاب 4 كارات زلو كنقركم إياه اسكاب يدفز آمن ختكتاتلو بآخرة عدم نشانالي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شر ناقوركم نختبرتاتو عني بتحتنا يلاو لايك شر نتقور لي كابل بنا مسكم كيا سناي تانحي سناي مكتتال تفتفان حمر تفتفان لقزا حواتي تملسنا تراخينا نينا بمجمرة أنريو بعال 14 كاراتي كون بعال 14 كارات بلو معن تعلت قنبات 20 شعاتن ويكعا جون شدشتا بنا إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقا نحن جرام ورقي بس 83 نتي 7 سنتيم دولار كشيت كلو بنا إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 3350 كشوت أو وعينا لو أسينيت ورق طرا جنزب بتشايو تمالن دحرة تساوسو خينكم بساماني 4 سناتي وسخنيرو بنايتي بيا جنزب كعلا لعسرت 4 شحنيرو أزي مالت بتعم قرناش هارينا نيو كحنت جرام زأكل قرناش مالت بتعم قنجو مالتيو من مكاور كم معترا معتلك كم حوالي زكاير يهون جند ما حفشاوي أبز حزجزي دارجة خلت سومن نحلف ورقي بتعم قنجوا جايزنيو نتجوزو بتعم زواجكم نمشات جورا أيو مالتيو قتيلنا نريو بعد 15 كاراتي خون 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زواج أواجا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بثمانين شعاتن نتوي 68 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 4 شحن كل 160 يمزقلو مالتيو دقع بيت وي معري قتلنا نريو بعل 16 كاراتي كون بعل 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب95 نتوي 68 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 15 شحن 150 كلتن قرشن يمزقلو مالتيو كبرات أحواتي بتعم قرناش جيرو مزين هيلو معن تورقي قاتيلنا نريو بعل 17 كاراتي كون بعل 17 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نحنت جرام ورقي ب101 نتوي 64 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 6 شحن 180 كلتن قرشنيو كشيت وعي لزلو ازي نيت ورق طرا جنزب بتشايو مالتم نيبات ني جزاخري ني سرحتنيا حفشاوي مولو اكسسر زي بلو نيت ورقينا من معينة زي تغيرت ديزاين مالتيو قاتيلنا نريو بطعم تفتاوي بطعم انكارا زبهال بإثيوبيا درجة رما بطعم تفتاو نزلو إلوون بعالم درجة بعرب هاجرات يخون بأوروب هاجرات بطعم قونجو ورق زفتو عينة ورقيو بعد 18 كارات نيزي ورقي بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب107 نتوي 68 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا بعسرت 7 شحن
4 قرشنيو كشيد وعيل زلو كم تفلت 18 كارات بطعم تفلت نزلو عينة ورق ايو مكنياتهم نابدا زلوكم عينة حبر صغير ناوروز ناب صعدا ناب بيج أرجر صغير عينة ورق ايو بس حد ما زفتوا عينة ورق ايو مالتيو كعسر شومنت كارات قصيرنا 10 كارات هنري 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,996 قرشنيو كشيت وعيل زلو مالتيو كازيلا نريو بعال 10 كاراتي كون بعال 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110.55 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,991 قرشنيو كشيت وعيل زلو مالتيو كازيلا نريو ك10 كارات قصيلو بطعمي تفلطنت زلوو بإثيوبيا درجة ويم دم أفريقيا درجة زيكونس بعالم درجة يمكرش تفلطنت عينت زلو ورقي 11 كاراتيو بطعمي لسلاسا طنكارا بزحت زفتوو نناي كساد حبل يكون نقالبت يكون ندليتكم عينة مجاهد زخون ورقي 11 كاراتيو بفلاي دما بأوروبا هاجرات بطعم تفتوا عينة ورقيو نيزي واقع بناي إثيوبيا بهراو بنكي زوز واقع نحن تجرام ورقي بناي أمريكا دولار ب125.9 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,989 قرشن كشوت أو وعيلا لو بهراو بانكي ازي نايتي ورقي طرا جنزب بتشايو نامنم عينت زي تغيرا مالتيو بناي قلي سوقات ويكا عبدقه خنديش يطلو تلكمني عبدقه انجريت ورقي ناو ديزاين كأيروم ناي جزا خراين نمانكس زقبرو قبري ويكا عبات إلوون ناي سرحتنا الطغالي مولو أكسساري حاويسم ك23 ك27 شحيوم زشهتوو ككم ديزاين وزماراتكم مالتي حير زر ديزاين تخواني وسخ قرل زرتو خين دمو يقنسكا كم ديزاين نيه 23 ك27 شحيلكم نيهو مكنياتهم نايتم زوركم 3 عينت نجارات وسيخهم سلازشهتوو مالتيو قاتيلنا نريو بعال 20 كلتن كاراتي كون 20 كلتن كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب131.55 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب10,837 قرشنيو كشيت وعيل زلا قاتيلنا نريو بعال 23 كاراتيو سكاب 22 كارات زلقنايو ني مول مجاهد زتقوم عينة ورق يوم 23 كارات كن إنفستمنت زتقوم يوم مكنياتهم بمول ورق بتشا سلازي سرحو بقليل زحجارون زبالاشون سلازي خارو نمجاهد أي تقومن مالتيو تايرا إنفستمنت بتشا مالتم زلنا جنزو نا ورق أيرنا نحرق أميتنا يوم نورفيت تتكمت نخون جنزو النار أكثر كله ورق دما يا وري أصلا زي ورد مالتيو بعد 23 كارات خلنا بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب137.51 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب21,350 إيو كشيت وعيل زلا أموداتها نريو بعال 14 كارات ويكعا بعال حدا وقعت إيو مالتيو نايزي واقع بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار نحنت جرام ورقي ب134.5 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب20,761 قرشنيو كشيت وعيل زلو ياو 4 كارات مالت 100% ورق بتشايو ازي كم تزلكم نمجايز اي خون تايران انفستمنت تخون عينت نبرتيو نيلو ما انتي واقع ورقي 50 مسل نيرو
ንስኻትኩም ካብዚ ብላዕሊ ወይስ ካብዚ ብታሕቲ ብክንደይ ገዚእኹም ጎነዝብል ሓሳብ ሬትኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕሪ ብጣዕሚ እንድየ ዝፈትወኩምን ዝኽብረኩምን ካባይ ብላዕሊ ፈጣሪ ይፍተኹም። እስኪ ኣበይ ዓዲ ኢኹም ኮይንኩም ትሰምዑን ዘለኹም እስካዕ መጨረሻ ቪድዮ ሰማዕኹም እንተለኹም ኣብ ዘለኹም ዓዲ ኣብዚ ቦታ ኮይና ንሰምዐ ከለና ኢልኩም ኣብ ኮሜንት ከጽሕፉለይ ብትሕትና ይላው። ሰናይ ደቂ ዓበይቲ ወይ ብጣዕሚ ዝፈትየኩም። ባይ ባይ كاسيل كان